النزار نزل المغرب وعاود يصيفط للحبس، ولكن الديب كدوز عليه مرة واحده، عمر ما تدوز عليه جوج المرات. مقاد ليه ورقة ديال الطاليان. لا لا لا، ما بقيتش باغي الطاليان انا، غير سير الله يرحم لك بها الوالد، الله يجازيك بخير، ما بقيتش باغي الطاليان انا، بولونيا ما بقيتش باغي انا بغيت نمشي، غنمشي للسويد ولا غنمشي لبلجيكا وان شاء الله غنمشي عما قريب. ماشي على ياك قديتي لي الوراق شحال هادي ملي كنت معاك، كنت كتقول كنت كطلع تامني نزار مصيفط انا ووالديه باش نقادي الوراق ويكركبني، وانا كنت غادي معاه بواحد النية صافية، ما كنغدرها ما حاقد عليها ما والو، كنت راد ليها البال كثر ما راد البال لراسي. وهي طالعه نزار باغيني على ود الوراق، نزار باغيني على ود الطاليان، نزار باغيني على هادي. نهار دارت الغلط وخرجت راه قادات لي الوراق، vraiment قادات لي الوراق، ورقة فيها italiano سميتي وهكا فيزا. المهم شي ما عنديش انا مع هادشي، الورقة وصلاتني ما كنهضرش مع، وصلاتني عن طريق ناس اخرين، هي قاديتي لي الوراق. وانا دابا كنقول لك قبلت الناس من هنايا، هذه اللي كتقولي باغيك على ود الطاليان وباغي يضحك عليك على ود الطاليان، ما بقيتش باغيك لا انت لا الطاليان ديالك. مزيانه هذه.